نصيحة البزركان هاي تاني نصيحة ننصحكم إياها، دايما ما بحياتكم تولعوا النار تحت الصينية أو تحت الطنجرة، طناجر ستانلس أو المقالي ستانلس، ما بحياتكم تولعوا النار تحت منهم هني وفاضيين. هيدي الصينية اللي أنا حاملها وزنها كتير تقيلة لأنه في سماكة ستانلس من تحت. هلا هني مسمكينها حتى ما تحترق الستانلس تاعها، بس إذا نسيتوها ولع تحت منها وما حطيتوا فيها زيت وما حطيتوا فيها أكل أو شيء، بده يحترق الطبقة التحتانية. قد ما كان عليها كفالة انتو بتنزعوها إذا ولعتوا النار تحت منها بدون ما تحطوا بقلبها الأشياء اللي بدها تنطبخ. هاي النصيحة أصحاب المحلات ما بيقولوا لكم إياها مشان تنتزع الصينية أو الطنجرة أو المقلة ويبيعوكم غيرهم. نحن بنتمنى على الزبونات كل شيء بيشتروا من عنا يضايلهم عشرات السنين. نصايحنا لإلهم حتى يستفيدوا من البضاعة اللي بيشتروها من عنا. أهلا وسهلا فيكم بالبزركان دوحة عرمون.